ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. شكرا للزميل تركي، الشكر موصول لضيوفك الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. مساء يطل عليكم فيه النصر هنا في مرسول بارك، مساء يظهر فيه الباطن ليحل ضيفا على النصر في هذا اليوم، اللقاء الذي يجمع ما بين النصر والباطن في الجولة التاسعة. جسنا بحثا عن الهدف الأول من بدري من بدري من بدري، كاد البصمة التاسعة له في شباك المنافسين، وكاد كونان أن يصنع، وبالتأكيد يستمر عشاق النصر. الباطن في الهجوم، الباطن في الهجوم، نواف العقيدي بيخلصها، مادو يسقط فيها، الصافرة موجودة من سديل الجديد، إعادة الكرة بإسقاط للنصر. باشا يبحث عن المساحة، غريب يبحث عن نهاية، الكنترول يفرق في اللقطة الماضية. غريب الكرة عدت من عبد الرحمن وراحت إلى ركلة مرمى، كرة عبد الرحمن. راح نشوف الحلول من مين. هو غريب، هو غريب في الجهة اليسرى، عرضية، الله، حلول النصر عن طريق غريب، عن طريق غريب. غريب دوما يتحرك كما يجب. شوف طلب الكرة في المساحة بشكل جميل، تعدى يوسف ايضا فواز، والتمريره باتجاه اندري بوكيا، العرضيه الى رينزو بالراس، رينزو بالراس، الهدف الاول بضربه رينزو. لكن ماذا؟ سامي يطلق صافرته، سامي يلغي الهدف، سامي من بدري على طول وقت تسجيل الهدف. سامي يطلق صافرته، بينما زدرافكو هل يسعد رينزو لوبيز في بداية هذا اللقاء؟ شوف هو الوصول للباطن، باطن يتقدم عن طريق مهاجمه رينزو، عن طريق رينزو. الوصول الأول يعني الهدف الأول، الوصول الأول يعني الهدف الأول. اللقطة الأولى تكفي يا باطن لتتقدم للأمام. بحثا عن غريب، بحثا عن غريب، الراية لم ترفع، غريب والعرضية الرأسية من رونالدو، والكرة بتعدي وبتروح إلى ركلة مرمى. ظهر رونالدو مع الدقيقة 25، ظهر رونالدو بالتهديد الأول. لقطة مرة أخرى، شوف اللقطة مرة أخرى، كرة وصلت باتجاه رينزو، التحضير والله فيها شك كبير. يعني هذه مكمرات الأول مشاهدينا متابعينا. غريب والعرضية الرأسية، الركلات الركنية لدى علي اللجامي، عرضية طويلة إلى الأمام باتجاه مادو بالراس، مادو بالراس، لكنها إلى أحضان الأوروغواي. نجاح النصر دوما في الشوط الثاني، الأرقام تتحدث بذلك. ماوروسيو أنطونيو التدخل، الكرة إلى ركلة ركنية باتجاه الكابيتانو، لكن سامي يقول ركلة مرمى يا رونالدو. سامي الجريس يقول ركلة ثابتة عند ركان الشملان، عرضية رأسية من رينزو. هو مرة أخرى، هو مرة أخرى رينزو طويلة من الأمام، عدت وصلت إلى رونالدو، رونالدو مر يا لعيب، لا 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 لا. أنقذها اليوسف. هذه بمثابة هدف، هذه بمثابة هدف للباطن يا عبد الله، هذه بمثابة هدف يا عبد الله. مرة أخرى رينزو، التمريرة جميلة، وصلت إلى بسام، قوية. يا باطن ماذا تقدم في هذا الشوط؟ يا باطن ماذا تقدم في هذا الشوط؟ أي سماوي يظهر بشكل راقي، بشكل مختلف. ضربة الثانية، الله يا بوكية والعمل، بوكية والعمل، يوسف والتقدم، العرضية، أمزريب كان يطلبها بوكية، فضل رونالدو بعيدة، انتهت إلى ركلة مرمى، عدت
يا كريستيانو رونالدو، ويتأجل الهدف في مرسول بارك حتى الآن. صورة جميلة باتجاه مشاريبوف، عرضية إلى غريب، إلى غريب. إنقاذ آخر يأتي من كامبانيا. افتكاك جميل، كرة عرضية وكامبانيا الأول للباطن. عنوانه أداء مثالي لهذا الفريق حقيقة في هذا الشيرة، النشوة والمعنويات المرتفعة بعد الفوز من أمام الموسم. غريب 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 يا غريب يا غريب، ما تضيع هذه منك غريبة، هذه منك غريبة. النجعي تمريرة إلى غريب، هذا غريب وصلها إلى رونالدو. سقط الدون يطالب بشيء. سامي جريس يقول العب واطمئنوا على سلامته أولا، وسأستمع لرائد الزهراني في غرفة الفار المظلمة. رونالدو سقط، الباطن والبطنوي مر من أمام رونالدو وتحصل على خطأ لمصلحته. التدخل، الكرة وصلت إلى مران والحلول، الإضافة، الكرة إلى الغنام، عرضية رأسية، رونالدو. الأوفسايد على الغنام، كرة رونالدو تصد. رونالدو يبحث عن هدف نصراوي أول، رونالدو مر، عدى، عرض، مر. الاستمرار في الدعم، الكرات الثابتة، سلاح النصر، عرضية، غوستافو. برافو كامبانيا في وسط الملعب، تمريرة جميلة وصلت إلى سلطان. الغنام بالقدم اليسرى، مرت يا مران وقد لا تتكرر كثيرا يا محمد. القادمة هذه النقطة، كرة ملعوبة عرضية، نبقى أولا مع كرة رونالدو من خارج المنطقة. رونالدو بيمرر، رونالدو يسقط، رونالدو يبحث عن هذه الكرات يا بيدروزا. رونالدو أخطر كرة نصراوية. نصر سيستمر في الضغط، ويعود غريب يسجل التعديل. أبو غريب يعيدهم إلى المباراة من جديد ويقول لهم ليس بعد، لا زلنا في ملعب المباراة، لا زلنا مستمرين في البحث عن العودة للصدارة، لنحلق هنالك عالم معها شيء. عرضية من غريب، رأسية من مادو، كرة النصر عاليا في جدول الدوري يحلق، ونحن نشاهد ونستمتع ونعلق. العالمي فوق حلق فوق يا عالمي، حلق فوق هناك في أعلى جدول الدوري. وصلت إلى الأمام، هل من ضربة ثالثة؟ غريب والمساحة، غريب والمكان، غريب يا لعيب. مران والنهاية، لا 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 لا. جنون العالمي يظهر في الأوقات القاتلة. لا يهم كم مرة وصلنا إلى المرمى، الأهم أننا إذا وصلنا احتفلنا، الأهم أننا إذا وصلنا أثرنا، الأهم أننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور رمضان خيري في فيديو جديد. الفواكه المسموحة والفواكه الممنوعة أثناء الرجيم. في كلام كتير، الناس مش عارفة ايه الصح وايه الغلط، وطبعا تلاقي منه كلام كتير جدا انت مش عارف تعمل ايه. في الفيديو ده ان شاء الله ببساطة وبسرعة جدا هقول لكم
4 فواكه مسموحه و4 فواكه ممنوعه. خلينا الاول نبدا بالفواكه المسموحه، واول حاجه هنتكلم عنها وهي البرتقال. البرتقال من الفواكه الكويسه جدا اللي فيها الياف، واللي فيها فاكهه البرتقال فيها حوالي 13 جرام من السكر، فدي حاجه كويسه جدا وسعرات قليله جدا ممكن ان انت تعتمد عليها بدون اي مشاكل. ثاني حاجه وهي الفراوله، ودي فاكهه جميله جدا ممكن تستخدمها بامان جدا لما تعرف ان الفراوله الواحده فيها حوالي جرام ل 2 جرام من السكر، فدي حاجه كويسه جدا برضو تقدر تاكل منها زي ما انت عايز. ثالث فاكهه وهي الخوخ. الخوخ برضو من الفواكه الكويسه جدا اللي فيها كميات سكريات قليله جدا. رابع حاجه طبعا ومشهوره ومش محتاج ان انا اتكلم عنها وهي التفاح. طبعا التفاح من الحاجات اللي فيها سعرات وكميات سكر قليله جدا، تقدر تعتمد عليهم، تقدر تاكل منهم زي ما انت عايز، ولكن طبعا هتحافظ ما يكونش برضه فوق اللازم. طيب لو جينا نتكلم عن الفواكه الممنوعه. الفواكه الممنوعه برضه هكلمكم عن 4 من اشهر الفواكه الممنوعه. اولهم طبعا المانجا، العنب والتين والبلح. الحاجات دي لازم تقلل منها او تمنعها اثناء الرجيم. اتمنى تكون الحلقه مفيده، واتمنى تكونوا استفدتم، واشوفكم في حلقه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.